السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير على خير. نتوما كتشوفوا معايا هذا الفيديو، هذا فيديو اللي ما شاء الله غادي يكون من مدينة طنجه الجميله. المهم صديقه ديالي كانت بنت اختها صبرينه ديالها عندها الحفل 7 شهور حامله، تبارك الله، الله يكمل بالخير يا ربي، الله يعطيها وقفه سهله. ومشينا هيدا جوزنا معاهم واحد العشية غزاله كيف كتشوفوا هنايا دويره في تطوان. المهم الفيديو هذا غادي يجيكم فيه لقطات من هنا ومن هنا، لان صراحة ما كيعطينيش الوقت نصور كلشي. المهم ها هي تطوان الحبيبه، الناس اللي توحشوا تطوان ها هي تطوان. شوفوا تبارك الله الدنيا غزاله، ما شاء الله الدنيا غزاله. دابا في هذه الساعة الدنيا عامره، ماشي ديك العمرية الصيف، دابا الدنيا مزيونه يعني غزاله. صافي هنايا كان عندهم الحمام، وصلنا لطنجه كيفاش كتشوفوا هنايا، عملوا السلاهم وعملوا ديك القفيفات. المهم ديك التقاليد المغربية مزيونه بزاف، وجازت واحد الاجواء تبارك الله غزاله غزاله. جوزنا واحد الوقت مزيون، عملت نقيشه الحنة وتجمعوا الحباب والعائلة والصحاب وعملوا ديك الشيء مزيون تبارك الله، الله يكمل عليهم بالخير. المهم صورت معكم هيدا اللقطات. انا صراحة الله اول مرة كنحضر هكذا شي حفل 7 شهور، يعني شي وحده حامله وصلت ل7 شهور كيعملوا الحفل. انا اول مرة في حياتي كنحضروا، ما عرفتش يمكن هذه تقدر تكون تقاليد طنجاويه، ولكن حنا في تطوان ما كنعملوهاش الصراحه. ولكن عجبتني بزاف، الانسان يستغل اي فرصه، الا جبر فين يفرح خاصو يفرح ويستغل الانسان يفرح براسو، علاش لا؟ المهم الله يكمل بالخير، الله يجيب السهلة والتيسير يا ربي لكل واحد. انا بصراحة عجبتني ديك الاجواء، عجبني ديك الشيء كامل، ديك التقاليد المغربية غزاله صراحه، غزاله غزاله غزاله. التقاليد المغربية مزيونه، كتبقى مزيونه بكل التفاصيل ديالها. اي حاجة واخا تكون بسيطه، واخا تكون متوسطه، واخا تكون عالية بزاف، كيبقى ال valeur ديالها بزاف. صراحة التقاليد غزاله، بحال اللي قلت لكم عملوا الحمام، لبسوا عليهم. المهم كنت كنحاول ما نصورش هيدا الناس وداكشي الوجوه الناس، مهم والبنات وكلشي، غير اللي بغى يتصور معايا، واخا قلت راه كاين اليوتيوب، قال لك ماشي مشكل نتصوروا. المهم هذوك بالرضا ديالهم اللي تصوروا معايا وصافي. وعملوا الحمام، عملوا السلاهم، هزوا ديك القفيفات الدقيقيه، صلاة وسلام، وداك الشيء كاز مزيون بزاف بزاف بزاف. عجبني الحال، جوزنا معاهم واحد الوقيت مزيون، وكنتمنى لكم فرجه ممتعة ان شاء الله في الفيديو. كملوا معايا الفيديو حتى الاخير، فيه بزاف د الحاجات مزيونين غادي يعجبوكم. بين البلدان يا جنة على حد الشوف، يا أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوف، أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوف، يا أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف. يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوف، يا أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف. ناسها نخوة وظرافة، ناسها نخوة وظرافة، وكرمهم شيع معروف. بلادي يا قرة العيان والشمس ضوات عليها، عروسة ما بين الشطآن وتغني الجبال عليها. بلادي يا قرة المهم هنايا كيف ما شفتوا رجعنا بحالنا، كانت الساعة مأخره بزاف، رجعنا بحالنا لتطوان. وهذا النهار الثاني دخلت معكم، رجعنا عاود لطنجه، كان عندنا تما شي شغل غادي نقضيوه. مشينا لهاد ال restaurant تركيا، حتى هي مزيونه، عندهم ماكله غزاله، كلشي مزيون، ولكن الاثمنه عندهم غالية بزاف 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 مقارنة مع الاتراك اللي كاينين في المانيا. تقريبا نفس الاكل ولكن عندهم الغلا بزاف بزاف بزاف. انا تفاجأت في الاثمنه صراحه، عندهم الاثمنه مرتفعة لواحد الدرجة ما تصوروش قداش. ولكن المهم دوزنا وقت مزيون، restaurant كبيرة معروفة مشهورة، دوزنا وقت مزيون. شي حتى هي. السلام عليكم. مهم دابا ما غتفهموا والو، هذا الفيديو غندخل لكم في الفيديو ديال البارح، فيديو طنجة. طيب طنجة، هذاك الحفل اللي كان البارح ياك، صافي ما جات صورت والو حيت كنت تلقى live في التيك توك. المهم جينا بحالنا كلشي. اليوم نهار اخر، اليوم مشينا لطنجة في الصباح، ما في الصباح مشينا في الغدا ياك، مشينا مع ديك الجوج هيداك، قضينا تما شي غرض ودابا عاد جينا من طنجة. دابا حنايا في مرتل غادي نمشيو نعملو واحد الدويره غير انا واختي. عرفتي المغرب غير جدي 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 الوقت. ايوا دابا غادي نصور معكم باش نشد معكم هاد الفيديو اللي فيه يومين. شوفوا جيت كندي هادو باش نوريكم شنو كندي من المغرب. هادو ضروري حيت حنا ما كيكونوش عندنا هادو كاميسيتات السريولات ديالهم. فين ما عندك شي مفتوحين؟ شي وحدين عندك شي وحدين مفتوحين هادو حيت شديتهم. مش باخيله معايا. هادو معروفين، كاين شي ما كيعرفوهمش، النساء كاملين والبنات كاملين يلبسوهم. كيكونوا اليدين ديالهم هايلين مجموعين، كيجيو معاهم السريولات بحال هكذا. شفتوا؟ سبحان الله، شي واحد كاين هنايا نفكروا يشريهم. فين هما اخرين؟ ديت هادو، ديت اخرين. فين هما؟ وديت هادو. لا هادو ماشي هادو. هاد. اسمح لي، فين هما اخرين اللي ما فيهمش هاد الزواقه حسبيين؟ ولكن هادو ما جوج د XL، ديت حتى هما ال L. هادو. ايوا هادو ال. هادو مقطين، هادو ما كنجبروهمش عندنا حنايا تما. السريولات ديالهم كيمشيو تحت الحويجات هايدا، ولا تلبسهم في الدار نعس بيهم في الشتوى دابا بحال بيجاما. نشوفوا هاد الحانوت كاين هنايا حتى البرج، هذا كيقولوا البرج ولا امانديس، كاين هنا امانديس. اجيو عنده ظريف هاد الولد، كيتعامل في الثمن. ديت ما عنده حتى بيجامات هيدا الريال، وهادو والباطات هيدا. شوفوا شحال مزيونين هما البيجامات ديالهم. يلا اجيو عنده، هجموا عليه، عنده بيجامات. كاين هادوك مزيونين عجبوني، حتى غادي نقرب فيهم شي تما. هادوك 3 pièces هما والباطا ديالهم ديال النساء اللي بغاوهم تما فني، وفيهم الوينات مزيونين. شوفوا فني فني القطن كيحمقوا. المهم عندي حاجات مزيونين. كاين هادو هما كاميسونا تاع، شفتوا هادو هما كاميسونات 2 pièces الباطات ديالهم، وهادوك اللي هم 3 pièces هادوك. يلا تشوفوا لي هاد الباطه كتحمق الحق، ما كتبانش في المراية، ما كتبانش بحال الواقع. هذاك السيد كيبان. شوفوا هادي فنه، هادي عجبتني. هادشي كامل كاين في مرتل. شنو مسميه القصريه ديالك؟ شارع محمد الخامس. من نمره؟ ولا ما عندك نمره؟ المهم غتجبروها بغير ديك مول ديك كيبيع تما. شنو عنده هذاك تما؟ عنده واقيلا هذا بحال واحد الفنده صغيرة. المهم ها نتوما عجبتني هاد البطاطا فنه، غادي تشوفوها ان شاء الله اللي لابسه. كاين هاد اللون وكاين هاد اللون، واخا بلاتي كاين هاد الصفيفر هذا حتى هو، عجبوني بجوج، كيجيو معاهم صباطيات ديالو. هادو مزيانين. دابا الواحد الا سافر ولا شي حاجة، مشى لشي اوتيل ولا شي حاجة، كيديهم معاه، كيدي معاهم الصباطيه ديالو زعما من غير الدار. المهم عنده بيجامات فنين هاد الراجل. ها والله شوفوا، وبالنسبة للاثمنه عندهم مناسبة والله العظيم.